كل مثقف مغربي، كل في مجال تخصصه يجب أن يتصدى الآن وليس غدا. الآن هناك حملة شرسة على المغرب في مواقع التواصل الاجتماعي، على الصعيد الإعلامي، على الصعيد الدبلوماسي، هناك حملة شرسة على المغرب وحرب حقيقية على الصعيد حتى الاقتصادي. الآن واجب علينا، هذا فرض عين أعتبره على كل من يحمل قلم، كل في مجاله وتخصصه، أن يقدم ما يستحقه الوطن، أن يظهر وفاءه وإخلاصه لهذا الوطن الحبيب الغالي علينا جميعا، سواء كنا مقيمين في المغرب أو خارج المغرب. يجب على كل مواطن مغربي أن يكون له بصمة، أن يترك أيضا أثره، وأن يقوم بواجبه تجاه وطنه وشعبه. لماذا هذا العداء أو الحسد كما نسميه؟ أنا لا أريد أن أدخل في نفسيات الآخرين. طبعا هناك أسباب تاريخية، هناك أسباب سياسية، هناك عدة أسباب، هناك أطراف أخرى متداخلة. ليس هناك طرف واحد يمكن أن نصفه بالخصم أو العدو. هناك طبعا خصوم الوحدة الترابية معروفين، لكن هناك آخرون يلعبون وراء الستار ويتخذون هؤلاء كماريونات يحركونهم لأسباب خاصة بهم، خاصة الآن مع دخول المغرب بشكل قوي الآن في الساحة الإفريقية، ومع الاستثمارات المغربية في إفريقيا، مع كذلك توجه العام لدى الرأي العام المغربي نحو اعتماد اللغة الإنجليزية كلغة ثانية، وبالتالي كل شيء متوقع من هؤلاء. ونحن بإذن الله ماضون، نحن أمة عريقة، نحن أمة قوية، نحن أمة لها أثرها في التاريخ وليست أمة حديثة. نحن شعب عريق نعي أين نتجه وما هي بوصلتنا، وبالتالي لا يخشى على المغرب حبيب ولا على الشعب المغربي الأصيل.